عليكم. الوغ اليوم كيما كتشوفوا جيتكم بواحد لا فيديو جديده. دايوغ هاد لا فيديو هادي انا كنشوف بلي الي تري امبورطونط، و يعني اون فوا عرفت هاد لي زانفورماسيون جيت وقلت غادي ندير لكم فيديو باش نتوما تستافدوا من هاد لي زانفورماسيون، سورتو الناس اللي يلاه جاو وحتى الناس اللي ديجا كاينين هنايا مازال كيقراو. هاد لا فيديو هادي يعني بزاف ديال الناس افون كانوا كيسولوني واش ما كاينينش دي زيد سوسيال، واش يعني ليتا فرونسيز واش ما كتعاونش لي زيتيديون اترونجي. الوغ انا بغيت نقول لكم بلي كاينين دي زيد سوسيال افون ما كنتش كنعرفهم، ولكن ماشي دي زيد سوسيال اللي زعما ريغوليير ولا نون، دي زيد سوسيال اللي صافي كتكون اون فوا بارون ولا سا ديبون. المهم اليوم غادي نهضر لكم على واحد لي زيد سوسيال اللي مهمين بزاف، وابخي ان شاء الله غادي ندير دي فيديو اخرين على دي زيد سوسيال اللي حتى هما مهمين. مي بعدا هادي ديال اليوم يعني يلا عرفت هاد لي زانفورماسيون. هاد لي زيد سوسيال هادو يعني اكيد غادي تسولوني اشنو هما، شنو غادي نستافدو. هاد لي سوسيال هادي اللي بغيت نهضر لكم عليها هي اللي كتكون من لونيفرسيتي، شاك ايتابليسمون يعني كتكون عندها واحد لي سوسيال كتعطيها لي ستوديون اترونجير اترونجير اون جينيرال. و هاد لي سوسيال هادي هي سو فورم دو 200 اورو. مهم 200 اورو كتكون 100 اورو كيعطيوها لكم، كتعطيوهم لو ريب ديالكم وكيصيفطوها لكم في الكونط بانكير، و 100 اورو كيعطيوها لكم كيديروها لكم في لاكارت ديتوديون باش كتقدروا تمشيو بها سواء لا كونتين سواء الكافيت سواء لي ديستريبيوتور تقدروا تاخذوا بها. كيف كتعرفوا هنايا فاش كتبغيو يعني بارفوا يعني تقدر ما تكونش عندكم كارت بانكير، تقدر تكون عندكم غير كارت ديتوديون تخلصوا بها كلشي في لافاك يعني بور لا كونتين ريستوراسيون ولا فوالا ولا لامبريمونط ولا اي حاجه. المهم هما كيديروا لكم هذيك 100 اورو باش تاكلوا بها يعني ديال الريستوراسيون. صافي دير تخلصوا بها سواء في لا كونتين كيف قلت لكم ولا في ديستريبيوتور ولا في الكافيت. الوغ غتقولوا لي كيفاش غنديروا لهاد لي زيد سوسيال اللي غنقول لكم انا اون جينيرال بلي في شاك ايتابليسمون في لي يونيفرسيتي بلو بريسيزامون كيكونوا دي اسيستانت سوسيال. خاصكم نتوما غير تمشيو للبيرو اللي عندكم في ليتابليسمون تسولوا عليه فين كاين بارفوا كيكون مع لانفيرميري بارفوا كيكون بوحدو. دونك خاصكم نتوما تسولوا عليه فين كاين تمشيو سكولاريتي كاع تسولوا، ماشي ضروري تسولوا لي ستودنت، تقدروا تمشيو للسكولاريتي وتسولوهم فين كاينه لاسيستانت سوسيال. الوغ انا بصراحه قبل كان كيسحب ليا بلي هاد لي زيد سوسيال كيتعطاو غير لي ستوديون اللي تيكون عندهم سيتوياسيون فينانسيير اللي très difficile. Alors là, une fois tu es étudiant étranger ou tu as des revenus limités, عندك le droit باش تمشي وتطلب هاد l'aide sociale. De revenus limités, ça veut dire هاديك 615 euros اللي كتجيك chaque mois. المهم كاين اللي même pas هاديك 615 euros ما كتوصلوش. alors هادو اللي كنقول فريمون خصهم يمشيو يديروا هادشي. واخا 200 euros تقدروا تقولوا لي ماشي شي حاجه، مي بون راه اللي كيكون سيتوياسيون فينانسيير ديفيسيل هو اللي غادي يفهم اشنو هي 100 اورو ديال الماكله. يعني غتهني او موان واحد 30 جور جو سي با 30 جور تقدر تكون يعني تقريبا ان موا ديال الماكله ديال الغدا باغ اكزومبل. الا كان لي تاريف بحال هنا في روان هنايا في لا كونتين ان بلا دو 3 زيليمون ب 3 جورو 25، دونك 100 اورو على الاقل واحد 30 بلا. و 100 اورو كتكون عندك في الكونت ديالك، راه بيان سور تقدر تعاونك باش تخلص الكرا ديال واحد الشهر ولا جو سي با. المهم انها شي حاجه اللي دو بلوس وشي حاجه اللي من حقك. انا دائما كيف كنقول لكم بلي في روان كيكونوا عندي لي زانفورماسيون كثر على لونيفرسيتي دو روان. سيتي بور سا غادي نخلي لكم هاد اللي كتشوفوا اللي هو ديجا مديرين فيه يعني اون ديتاي لي زانفورماسيون كيفاش توصلوا لهاد لاسيستانت سوسيال. الناس اللي ديجا كيقراو يعني الناس اللي دابا يعني كيشوفوا لا فيديو هما كيقراو في روان وكيقراو في لونيفرسيتي دي سيونس تكنيك اللي كاينه في تكنوبول فحالي. دونك تقدروا تمشيو نيشان لونيفرسيتي كيكونوا نورمالمون في البيرو ديال فين كاينه لانفيرميري. هي كتكون اون فاس، راها اون فاس تقريبا مع سكولاريتي. كتكون تماك كيكونوا لاندي وماردي وميركودي لي زورير ما عقلتش عليهم مزيان. مي فوالا هادو هما النهارات اللي تيكونوا فيهم خدامين. الناس اللي كيقراو في غوا في غير دروات كتمشيو صافي دير اللي كيقراو في باستور و يعني في لافاك ليكونومي هادو كيتسماو غير في دروات. كتمشيو غير لسانس فيرت تما فين كاين لورغانيزم ديال الكروس. جو سي با واش كتعرفوا فين كاين مسيو بينيلي. المهم يعني
لو ريسبونسابل ديال الكروس في روان، كتمشيو تما عندهم وكتقولوا لهم فوالا على هاد لي زيت سوسيال، هما كيقولوا لكم شنو خصكم ديروا، ولا تقدروا تعيطوا ليهم. ديجا راه كاين هنا نيميرو تليفون، كاين لي زورير، كاين حتى لادريس ميل ديالهم، تقدروا تاخذوا ان رونديفو من لادريس يعني غير باغ ميل. فوالا سينو فاش كتمشي عندنا حنايا في لونيفرسيتي سيونس تكنيك اللي كاينه في تكنوبول، كيعطوك دي رونسينيومون، كيعطوك ان رونديفو باش كترجع. اشنو انا على حسب صراحه ما درتش انا هاد لا بروسيدور هادي، مي على حسب ما قالوا لي، حيتاش نورمالمون كتمشي عندهم قال لك وكتقول لهم بلي بغيت نسول على لي زيت سوسيال، ابري كيقول لك وي، كدير معاك ان انتروتيان، جونغ ان انتروتيان ماشي شي حاجه كتسولك غير على يعني لا سيتوياسيون ديالك، على اللوجمون ديالك، المهم على داكشي اللي كتصرف وداكشي. ابخي انت كتقول ليها، ومن بعد كيطلبوا لك تجيب لهم الغولفي بانكير يمكن الاخراني ديالك باش يشوفوا لا سيتوياسيون ديالك واش فريمون صعيبه. كيطلبوا لك فوالا صافي هادشي اللي يمكن. المهم نتوما من بعد ملي غتمشيو عندهم غادي يقولوا لكم على حسب ما قالوا لي، يعني انا غير واحد انامي يعني اللي شرح لي هادشي. وشنو تاني ابري، المهم كاين واحد لا بروسيدور كتمشي فاش كتدير لهم الغولفي بانكير، ابري عاد كيعطيوك دي دوكيومون اللي كتعمر وكديرهم لهم يمكن في شي لتر وكتحطهم لهم تما، كاينه في واحد البواطه لتر. المهم بعدا في لونيفرسيتي دو كاينه بواطه لتر حتى سكولاريتي كتحطها لهم. اي il m'a dit d'après lui قال لي بلي ابري 3 4 جور بحال هكا كيرجعوك كيصيفطوا لك يعني في الكونط بانكير ديالك، كتجيب لهم لو غي بيان سور، كديروا هذيك لا لتر، هما كيطلبوا منك شنو اللي غتجيب اكزاكتومون، وكيغومبورسيو لك في لو غي 100 اورو كيف قلت لكم، وفي لا كارت ديتودون ديالك كتلقى 100 اورو باش كتقدر تمشي بها الريستورون يونيفرسيتير ولا فوالا كيف قلنا. المهم هاد ليد سوسيال انا بانت لي بلي لي تري امبورطون بور ناس اللي عندهم سيتوياسيون فينانسيير ديفيسيل، او موان بعدا في واحد لا بيريود شويه تقدر تعاونكم في شي حاجه بما لقيتو خدمه ولا. سينو لي زيد سوسيال الاخرين اللي بغيت نهضر عليهم هو بالنسبه لي زيد اليمونتير، يعني اللي كيكونوا في بزاف ديال البلايص في شاك فيل هادي كاينين، غير خاصكم نتوما تعرفوا فين كيكونوا بالضبط ايتو. ابري ان شاء الله ملي يكون عندي لي زانفورماسيون اكزاكت على هاد لي زيد اليمونتير، ديجا عندي كيلكو زانفورماسيون مي بغيت حتى نتاكد من كلشي، وابري غادي نقول لكم لي زورغانيزم اللي كينظموا يعني هاد لا كوليكت ديال لي زيد اليمونتير. اي فوالا هادشي اللي كنت باغيه نقول لكم، و جيسبر تكون هاد لا فيديو هادي فاتكم موخر شي شويه. اي جو سويت بون كوراج اي فوالا. السلام عليكم. الوغ اليوم كما كتشوفوا جيتكم بواحد لا فيديو جديده. دايوغ